مرحبا، ان شاء الله تكونوا بألف خير. معكم مدام نيفين، مطبخي للمأكولات الشرقية والعالمية. بنقدم لكم اليوم تاكو اللحم والدجاج من المطبخ المكسيكي، والمقادير معكم على الشاشة. في البداية بنحتاج لتاكو اللحم والدجاج بدنا 4 حبات بندورة مفرومين ناعم، مفرغ قلبهم من اللب، مفرغين من البذور لأن ما بدنا الساندويش يتشتش معنا وقت التقديم. بهذا الشكل نص الكمية رح ناخدها لتاكل اللحم، ونص الكمية التانية رح ناخدها لتاكل دجاج. المقادير اللي شايفينها قدامكم هاي لكيلو لحم وكيلو دجاج. بدنا راس توم مهروس، بدنا بصلة كبيرة بيضة، بصلة كبيرة حمراء إذا توفرت مشان نحط نص من هاللون نص من هاللون. بدنا حبة من الفلفل الأحمر والأخضر والأصفر. طبعا هاي المقادير رح نحطها نصها للدجاج ونصها للحم. بدنا كمان علبة ذرة، وبدنا علبة فاصوليا حمرا حاب، بدنا كيلو صدور دجاج مقطع بهذا الحجم، مقطع قطعة صغيرة. بتحبي تجيبيه مقطع قطعة صغيرة أو تجيبيه مفروم، كباب دجاج مفروم كمان بيصير، بس مقطع بهذا الشكل يعني أنا بلاقيه أنسب. عنا كيلو لحمة مفرومة كمان. نحن بحاجة كمان لخبز تورتيلا أو شرايح التاكو شيلز الموجودة بالسوبر ماركت. إذا ما موجودة عندك فيكي تجيبي خبز تورتيلا. أنا لقيت المقاس 20 سنتي، فيكي إذا لقيتي القياس الأصغر منه تجيبيه بيكون مناسب أكتر، وما توفر هذا بيمشي حاله. رح نتبل الدجاج هلأ. رح نحط معلقتين من البهارات المكسيكية المحضرة مسبقا، رح أحط لكم رابط البهارات بصندوق الوصف. بدنا معلقة ملح كمان كبيرة. رح نتبل اللحم كمان بنفس الشكل، معلقة ملح و2 معلقة كبيرة من البهارات المكسيكية. إذا عندك أولاد صغار وبتخافي من الحد فيك تحطي معلقة من البهارات المكسيكية لكل كيلو لحم أو دجاج. إذا بدك تاكليها عصولة بتحطي معلقتين لكل كيلو لحم أو دجاج. هلا بعد ما تبلنا الدجاج واللحم بنحط بمقلاية أو بالصاج كمية من الزيت، شي 6 أو 8 معالق، وبنحط الدجاج وبنتركه لحتى نعطيه صدمة شي 2-3 على كل جهة، وبعدين بنقلب. أنا طبعا لأنه الفيديو مسرع عندي بس هون كل 2-3 عم حرك، ما عم حرك عمال على بطال. كل 2-3 بستنى الدجاج لحتى ياخد صدمة وتتقفل مساماته كتير منيح من أول جهة، بعدين بقلبه بحركه على الجهة التانية. هلأ برفعه من الزيت على محرمة مطبخ وبنزل الكمية التانية. شايفين لون الدجاج ما أحلاه؟ كرر العملية حتى انتهاء الكمية. هلا بنفس المقلاية اللي فيها البهارات واللي قلينا فيها الدجاج، إذا خلص الزيت معك بنحط شوية زيت، بنحط نص كمية البصل الأبيض ونص الأحمر وبنقليهم شوي، وبننزل الثوم بنشوحه مع نص كمية الفلفل الألوان. بنحط رشة ملح حتى ما تطلع معنا الأكلة دلعة. بنحط نص كمية الفاصوليا الحب والذرة، وبنحط البندورة المفرومة. بننزل هلأ الدجاج اللي قليناه. هيك صار عندي التاكو جاهز، تاكو دجاج بهذا الشكل. طبعا هلا طفيت النار، انا ما بدي ابدا الخضار تستوي، بدي اياها بس شوحها تشويح، وما رح اتركها بالصاج او بالطنجرة. رح فضيها بصحن حتى ما تكمل استواءها على حرارة الطنجرة. رح فضيها بصحن وكمل شغلي على راحتي، لأن ما بدي أنا الخضار تستوي على حرارة الصاج. هلأ كمان رح نعمل التاكو اللحم. بنحط الزيت وبننزل اللحمة وبنقليها. مثل ما ملاحظين هون اللحمة نزلت مي، إذا كانت كمية المي قليلة بتنطري عليها لتنشف، أما إذا كانت المي كتيرة لوقت اللي تنشف معك رح تنشف اللحمة. لهيك أنا رح أسحب اللحمة على صحن تاني وانطر المي لحتى تنشف شوي وكمل باقي العملية. هلا نشفت معي مي وضل بس الزيت. رح نزل البصل اللونين، قليه شوي،
وحط الثوم كمان رح شوحه لتطلع ريحته. نزل الفلفل الألوان، حط رشة ملح حتى ما تطلع الأكلة دلعة. نحط الفاصوليا والذرة، نقلب تقليبتين، نحط البندورة المفرومة ناعم كمان، مننزل اللحمة المفرومة، منخلطهم كلهم مع بعضهم. هون أنا طفيت النار وكمان رح فضيها بصحن حتى الخضار ما تكمل استواءها على حرارة الصاج. وهيك صارت معي تاكل لحم وتاكل دجاج جاهزين. هلا رح نعمل الخبز. بحال قلتلك توفر عندك التاكو شيلز جاهز، تستعمليه. ما توفر بتحطي الخبز التورتيلا على رف الشبك بالفرن بهذا الشكل. يفضل تحطيهم على كل 3 سياخ على حبة، لأن كل سيخين طلعت الساندويشة ضيقة شوي. هلأ رح نعمل عندكم للتقديم نحتاج للفلفل الهالبينو، للسور كريم، لصلصة الجواكامولي، بدنا الخس المفروم، بدنا جبنة شيدر مبشورة أو جبنة موتزاريلا أو جودا المتوفر عندك. مهم إنه تحطي جبنة لونين بتعطي شكل جمالي أحلى، وإذا متوفر عندك لون واحد مو مشكلة. بدنا لتاكل دجاج وتاكل لحم اللي حضرناهن. ورح نمد قدامكم هلأ الساندويش. في البداية بنحط الخس بقاع الخبزة، بعدين بنحط اما صلصة الجواكامولي او السور الكريم، بنحط كمية من اللحم. طبعا ما تتأيدوا بالترتيب اللي انا حاطته، كيف ما بدكم رتبوا. بنحط السور كريم، بنحط الجبنة المبشورة اللونين، بنحط الفلفل الهالبينو وصارت جاهزة معنا للتقديم. رح نعمل هلأ وحدة من الدجاج كمان. بنحط الخس، بنحط الدجاج، بنحط صلصة الجواكامولي كيف ما بدك رتبيها. المهم على الوش نحط الجبنة بالأخير والمخلل هالبينو، نحط السور الكريم والجبنة. طبعا يفضل انه تحطي طبقة من الصوص بالقاع، مثلا صلصة الجواكامولي او السور الكريم، والطبقة الثانية تكون فوق حتى تمسك معك التاكو سواء اللحم او الدجاج ما يوقعوا منك بالخبزة. هلأ هون هدول الشكل النهائي. هون بالتاكو شيلز الجاهزة، الخبز الشرايح التاكو الجاهزة. ورح فرجيكم صور بالأخير بالخبز اللي حمصناه بالبيت. طبعا التاكو مو بس بتنعمل باللحمة المفرومة أو الدجاج المفروم أو المقطع قطع صغيرة، بتنعمل كمان بالجمبري، بتنعمل كمان بالفيليه الستيك كمان مقطع صغير، بتساويها على راحتك. يعني ما شاء الله الألوان، الأكل المكسيكي لحالها بتشرح النفس، وأكلة كتير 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 طيبة. بتمنى أنه تجربوها. قدمت لكم تاكل لحم وتاكل دجاج على طريقتي، واللي عنده طريقة تانية يكتب لي إياها بالتعليقات. رح أحط لكم رابط البهارات المكسيكية والسور كريم وسلطة الجواكامولي بصندوق الوصف لحتى تقدروا تعملوا الطبق مع أطباقه الجانبية، والوصفات تكون كلياتها موجودة عندكم. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوني من اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. هون هاي الصور بخبز التورتيلا اللي حمصناه. هاي صور سابقة عاملتها من قبل. بتمنى الوصفة تكون نالت إعجابكم. كان معكم مدام نيفين، مطبخي المأكولات الشرقية والعالمية.